السلام عليكم. عليكم السلام، الله شلونكم يسلمك. حبايبي؟ الله ايش يحفظك اخباركم؟ ويروح لك، الله تعالوا يسلمك. حسوي لكم شنو؟ حسوي لكم البياح والزبيدي كذب حبايبي، البصراوي. أنا حسوي، أنا والله حسوي. كذابه، كل شيء ما بيها، قاعدة وساكته. قلت لها لا تتحركين بعد، لا تشيلين هاي الوسطى، لا تشيلينها. يا شهوة. كذاب التحزين. لا، شنو كذاب؟ والله انتم هسه اخلي تشوفوني عمي قدام. والله أنا حديدي مو قاصر. ايش انت تغسلين ايدك؟ لا يا اغسل ايدي والله بالقاصر. كان غسل ايدك. ها، شو حجي؟ شو قلت؟ اخر كذا حبايبي، والله انظف واسوي. والله ما تنظف. لا. هسه انا بديت انظف. ها، لا تغمزي، لا تغمزي. انا هسه بعدين ما تقدر انت. انا اخاف على ابني، انا اخاف على وليدي. مو خايف عليك. لا، ما خايف عليك، وخري. ها، شنو حجي؟ اجي. اجى بسكت، جاي اسولف، بسكت. ها، شنو حجي؟ ما قلت لكم هسه، وقفوا، هسه قلت لكم. حبايب، اريد اسالكم الشباب ولا البنات؟ اريد التمن احمر، انت حكيت على تمن. بس خلنا أقول لكم شغلة. شنو يعني واذا غيرت؟ شنو غير؟ ما اريد تمن. اريد اقول لكم شغله، بس شغله واحده. انتم هم هيك يعني؟ شنو كل ساعة اقول لك اريد ان تمن احمر، بنص الليل اريد ان بيض، بيض عيون، اريد ان موز، اريد ان تفاح، اريد ان شنو هاي؟ بس هي لو بس قولوا لي هاي لين تجوع عندي من زمان. والله فرصه. احكوا لي، قولوا لي، حاكوني، قولوا لي هم هيك. والله فرصه، حاسه ما حد يقدر يقول لي لا تاكليني هواي اكل. امس بنص الليل ماشي، امس شنو قلت بنص الليل؟ تفاح احمر. تفاح احمر، جبت التفاح الاحمر. هاي شلون سالفة؟ ايش وقت تخلص هاي السالفة؟ قولوا لي ايش وقت تخلص؟ تمر هند، تمر هند. ها، تمر هند، بعد شنو؟ راح جاب لي 10 اكياس تمر هند. والله جبت، قلت عمي عشي قعدني بعد لو تتنسى شغلات. شنو سفرجل؟ وشفته بالتيك توك. سفرجل. تعالوا اعلمكم على الخلطة مال السمك، شلون تسوون السمك الزبيدي والبياح وسلطان ابراهيم. حطيتي نفسك؟ هسه اول ما تخلون سلطان. اعطيني سفر، اعطيني. اول ما تخلون، شو تخلون؟ هذا بهارات السمك، تخلون بهارات السمك. النوب شو تجيبون؟ اوقفوا. هذا الفلفل الاسود شوية ترشون اياه. هاي الخلطة مال السمك، هاي الخلطة مال السمك. زين، هسه فلفل اسود عندنا وبهارات السمك، بعد شنو؟ جيب لنا ها نومي. نومي من ما خلت توسخ لي الكاونتر. وحده لا توسخ لي الكاونتر بعد. شو تسوون؟ ها نومي. نومي، نومي منا. نومي، لا، صار هواي. نومي. حطيته هواي. هسه المهم ملح، ملح تخلون. هسه شنو عندكم؟ حفظوا: ملح ونومي وفلفل اسود وبهارات اكتبهن. سمك. اكتبهن. لا، هذا شكل. بس مرخص لك ممكن؟ إيه. ملح هواي خلوه، لان السمك دائما يحب الملح. كذب حبايب، سمك ما يحب الملح. انا اعرف. ها. انا أعرف. انا اخلي وياه دائما دارسين، بس هنا ما تقدر، يعني شوي حامل، لان خاف مو زين. زين، هسه شو نسوي؟ عود هو حافظ كل شيء، حط حافظ بعض. كل شيء عن طبعا. الحمام. طبعا، شلون انا ودرس وايد. كل شيء. خليت وحتى حفظته. البهارات الكل مو حفظته. زين علي. حفظت صدق؟ والله بس هم اكل. تعرفين؟ ها، شو تخلون النوبة؟ شوية شوية من الكمون، شوية كمون، مو هواي يعني. ست حفظتوا شنو؟ كركم وبهارات سمك وفلفل اسود وملح وبصره. لا، حتى يحفظون اكثر، يعني شلون اخليهن. شوفوا، هسه راح اكمل لكم شلون التتبيله مال السمك. شوفوا حبايب، هسه نكمل التتبيله. غسلنا السمك، تغسلونه غسله زينة وتنشفونها بالكلينكس. باع شلون ناشفه. تجون تتبلونها من برا ومن جوا، يعني باع. مسحونها مسح، شلون المساج. شوفوا، تبلتوها. والله حسين لو تدري امي شو مسويه. شو مسوي؟ جاي اطبخ. برغل ودجاج، برغل احمر. برغل احمر ودجاج. ايه، هسه قلت لها يوم تجيبي لي على السفرة خلي ويا سمك. زين، شوفوا. ايه. شوفوا شلون تبلتها. غلط هذا التتبيل، هسه ما لزق بي. لا، ما يدخل، ما يدخل. من انا تبل. بس انت وين تعرفين؟ باعها مالته يا ابوي، باع مال البهارات تموت، والله تموت الريحة مال البهارات. انت ما تعرفين تطبخين كل شيء. اساس انت تعرف تطبخ. انت قعدي قعدي. طيني خل اخلي سمكايه واحدة الهاني. شوفوا. شوفوا. يلا والله تعاي. بسم الله سوي نفس الرحمن الرحيم. الطريقة مالتي يلا. حبايبي. حتى ما تحبيني. حبايبي. بعدين قلت حبايبي وعلى حبايبي. انا ما اروح يعني هسه. وخر بسكت. بعد هسه حبايبي. على اساس تسكت وخر هسه. زين هسه راح اكمل التتبيله مال السمك وارجع لكم. بالحبايب شلونكم؟ مشتاقين؟ شخباركم؟ الله يسلمك، الله يخليك، الله يحفظك. حبايبي اليوم قررت اسوي. من يسوي؟ اني. وين يسوي؟ شو يسوي؟ حسوي سمك وتمن تعرف احمر. السمك هي تعرف السمك. انا بصراحة ردت اسوي تمن احمر، بعدين بطلت، قلت راح اسوي التمن بالشبنت وفد خلطه عجيبة اعلمكم عليه. هاي خلطه التمن ما حد مسويها نهائيا، يعني فشي غريب عجيب. يلا شنو هي والله خلطه التمن؟ والله ما ادري، احس روحي كاني مخترعه الذرة وتمن. كذاب والله. ما عليكم، بكيف انا اخصف روحي، معكم دخل. اي حبايب زين، انا حسوني راح اخليه يمي بالمطبخ حتى اعلمه شلون يسوي. انا راح اطبخ حبايب، انا راح اطبخ والله انا راح اطبخ، بعد ما اخليها شيء يجي اي شيء يجيز انا بعد ما كل شيء قاعد. لا لا، تليفوني تليفوني. تليفونك ورجع. تليفوني تليفوني. بعد ما تجيزين اي شيء. كذب حبايب، نار كله لا. مسح تنظيف والله طبخ. كذب، والله. انا ما صابغه شعري كنا. شوف انا طلع زين. السمك شوف. وكله اني شوف. ايدي قاصر. خطيه. صدقوني. خطيه. قاصر. خطيه خطيه. انا حتى الدكتورة قالت لي لازم ترتاح تماره زين، بس ما حد يحس. يعني هسه انا مو زين، يعني هسه انا ما جاي اطبخ واسوي. حبايبي انا متعنفه هم، يعني اي صح، حركة هاي حركه. يعني هسه انا ما جاي. حبايب هسه اني نفذت لكم الخلطة اللي راح اخليها يلا على نفذها. السماء اني. كذاب هاي والله، على بسنابي السمك. تلقون. هسه شوفوا راح اقول شنو. شوفوا بسنابي يا حبايبي سلام. اول شيء كركم كركم وكركم إيه؟ وكركم. وكركم. يلا شنو يلا الخلطة شنو؟ ده. لا يلا بالله شنو الخلطة؟ اول شيء بهارات مال سمك وملح وكركم ونومي بصره، نومي منا زين، بس انا خليت نومي هواية نومي بصره. شنو؟ وكمون وش اسمه كمون. هاي السمكة غسلتها هسه اني هاي. إيه، غسلتها. بسم الله الرحمن ونشفتها الرحيم. بالكنينس. سلامكم العافيه. هاي غسلتها نشفتها بالكنينس، بعدين من اخليهن على هاي التشيس هنا ابدي شنو ادهنهن بهذا الصوص اللي هو بكركم وكركم وش اسمه نومي بصره نومي منه زين زين حبايبي. و هسه راح تشوفون شلون راح اسوي الطريقه. تخبل. الله. شنو بيها هاي؟ زين سنابي موجود والله، شوفوا بسنابي شنو ناشر لكم الخلطة كلها. هاي كذاب ما شنو تعرف. بيها؟ شنو بيها تقول لي؟ هي نومي منه. هاي مالتي لا تقولها. اي صدق. نومي نومي منا. اي حبايب هاي بيها نومي بصره وكركم ونومي بصره. الله شو بس. ليش تنشفها زين انت؟ يعني ما يصير تنشفها. شو ما يصير؟ ما يصير، انا اقول لك ما يصير. حتى شلون أصل شنو شلون راح تعلميني؟ ما تنزل لي دخل. بابا؟ لا تلعبي. بس لا خل اقول لك شلون راح تنزل. بابا عوف عوف ما اهو لو ابن عمه. شنو؟ يعني اخوه لو ابن عمه. المهم الضحك. ما يكون دخل بي. مثل ما تشوفون هاي ايدي. ايديك؟ ايه، وهسه حاليا اني دا اتبل السمك اللي بايدي، هاي التتبيله اللي قلت كم لكم ايد عليها. عندك؟ ثلاثة؟ عندك ثلاث ايدينات؟ يصدق. ايد واحدة تصير. علميهم علميهم علم متابعينك خلي يتعلمون. ايه حبايبي نخلي هاي الخلطة. هاي الخلطة مال السمك هي تدهنون سمكات. شوفوا هسه لان تبلنا اثنيناتهم زبديات. لان اثنين تبلتين. هذا اني. السلطان. هذا السلطان. سلطان ابراهيم هذا يتبل اكثر شيء تحبونه من جوا باعوا. ايه صح. تبلنا بقى من حبايب جوا. اها عشانكم العافية ما شاء الله، صلوات على محمد. شوفوا. اي بقى شوف شلون انا اخلي البهارات على السمك. خطية، إيه. عندي ثلاث ايدين، احبك. باع باع. احبك. باع حتى انا. احبك والله ابو تعليق. انت اهم شيء تقعدين وما تتعبين. انت ما تتعبين. يلا حبايب قال لي قعدت تحركين، والله كذب والله النهار كله. والله كذب. النهار كله يسخر بي ويقول لي سوي لي كباب عروق. إيه، غير حامل انت شو اسوي؟ انت تقول لي سوي كباب عروق، وكباب عروق يحتاج له ثرو. مو على مودك. لا. على مود اللي بداخلك. جنين، على مود الجنين. حبايبي تسمحوا لي شوية واجيكم اخذ جنين ليمونه من مسوي؟ حلوة حلوه، مثل اللومي نومي منا. هسه نبدي بالخطوة الثانية، ثالثة ولا الثانية؟ نسيت والله. أول شيء نضيف الزيت بالجدر. شو نسوي؟ من يحمى الزيت شو راح اخلي؟ راح اخلي سمكة هنا اقليها، مو شنو يبقى الزيت مال السمك اطبخ بيه تمن. اخذ السمكة طلعها على صفحة، اجيب هالنوب الحشوة سويت هسه انا اوريكم شنو سويت. باب بصل، شبنت، وهذا كرفس، رومية، بصرة، وراح احصر وياها ثوم والبهارات. البهارات هسه اقول لكم بيها، بس طوني مجال خلنا اكمل السمكة اقليها واكمل. من نطبخ التمن راح اصور لكم بعد، ظلوا وياي. شوفوا هسه كملت السمك، قليت السمكة هنا وشلتها، سمكة وحدة، الباقيات تقلونها بالطاوة. شوية خليه يبرد لان حار. هسه شو نسوي؟ ندب البصل. زين، البصل ندب هاي وحيد حلو، ريحة لو عرفتم تسوون. بعد هذا الثوم ما راح اهرسه، راح ادبه هو والشبنت والكرفس. بس خلنا نسوي طماطة، قطع لي طماطة واحدة لما اذبها ويا الخلطة. البهارات شنو؟ راح اخلي الكركم بعد، هذا الكركم. بعد شنو اخلي؟ راح اخلي هيل مطحون. شو اخلي؟ هيل مطحون. هذا الهيل المطحون، هذا الهيل المطحون. بعد شو اخلي؟ راح اخلي وين الجسمه؟ ها، بهارات سمك شوي. شوية مو هواي. هاي الخلطة ما اقدر اخلي دارسين لان يقولون مو زين على الحامل، اذا تحبون خلوا يعني. هاي الخلطة كلها باعولها، شوفوا هسه شو نسوي؟ ندب باقي الموضوع، الثوم والكرفس والشبنت. انا سويت شوية يعني احنا بس اثنين، يعني الجدر صغير سويته، يعني انتوا سووا حسب. هاي شوفوا حتى طماطة ذبيت فيها الطماطة، حمستهن كلهن. هسه جاي احس بالمواد كلهن، حتى البهارات ذبيتها، النومي، الثوم. هذا اشوفكم شنو سويت بعد. باعوا باعوا شو مسوي. هذا طرشي مال البيت سويته، بس بعد ما مختمر، يعني يراد له اسبوع. هم راح اعلمكم عجيب، اعجبكم والله اعجبكم، كل شيء اشتغل. شوفوا حمس، خليها تطلع ريحه كلش. تذبون التمن، التمن تغسلونه تنقعونه 15 دقيقة، وايد 15 دقيقة، 10 دقائق. الله عليكم، بيت لو ابو بيت لو ام بيت، شنو ام بيت شنو ابو بيت؟ زين هاي جاي تخربط. وعلون علون ما كنا راح يصير، هسه يكمل واشوفكم شلون لونه راح يصير، شلون. شوفوا باع باع باع. شيل هاي ابو عليوي، لك هاي شيل ابو عليوي، جاي تسوي، جاي تبدع، جاي تبدع ابو علاوي. نسيت الملح، نسيت الملح حبايب قلبي، نسيت الملح. مو تنسونه، دير بالكم دير بالكم، مو تنسون الملح. هذا الملح، يا الله، هذا الملح. شوف شو تسوون، ترجعون تحطون التمن والملح والبهارات. لا بعد راح اخلي الماي واخليه يستوي حبايب، بعد والسمك تقلونه وخلصت وصفتنا حبايب القلب، خلصت الوصفة لهذا اليوم. هسه راح بس من يستوي اشوفكم اياه. وهسه راح اقلي السمك، تمام، وان شاء الله راح يطلع طعم يجنن. بالعافية عليكم مقدما. ترى هذا مو غالي السمك، تقدرون توصلونه من البصرة هم، يعني من البصرة تجيكم فلينة كاملة. الزبيدي، البياح، اكو هواي نوعيات يعني، بس انا احب الزبيدي، احب الزبيدي، احب هذا البياح الصغار، احب الصبور، يعني احبه شوي بس مو قلي. زين، وهسه راح اكمل، من نخلص راح اشوفكم اللقطة الأخيرة. حبايب، مع السلامة. شنو هالنومة هاي؟ شنو هالنومة هاي؟ شنو هاي النومة؟ روح bye bye. بسكيت بسكيت. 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 بس هسه شنو نايم رافع رجل وحده؟ بسكوتي معود، الو، امشي bye bye تمام، امشي، يلا يلا يلا، امشينا، يلا امشي امشي، قوم قوم قوم، هسه يجي والله. يلا bye bye. يلا يلا يلا، bye bye. بسكيت. والله راح يطلع، راح يطلع، راح يطلع. بسكيت. قاعد قاعد. يلا. قاعد. bye bye. يلا bye bye، راح تمام، راح يم ساندي. روح يم روح. ساندي. تبغى شوف. يموت على ال bye bye. وهاي الصينية كملت، شوف المنظر شلون حلو. ساندي تجي على الحاضر تاكل. هاي ما حطيت لك النعناع. اي هاي، شوفوا خلت هذا مو نعناع اصلا، اسمه ريحان هذا. عاش ايدك. عاش ايدك والله، تمام. حبشي والله. اي والله عاش ايدك. والله حبشي. شوف الترتيب هذا حبايب. عشت ايدك حسين. بالعافية بالعافية. طلع برا. يلا يلا، عجب سفرت احكي. أوه. مو ما طايلين. ما شيء. ها؟ ما شنو بجوز طلع مطيب. شنو يطلع طيب؟ اذا طلع مطيب بلكي ما اريد اكل، شنو؟ تاكلين عجب، بس خلي يطلع منا حلو. شنو؟ شنو؟ عجب سفرت. يابا. بسكت، روحي اجيب سفرت، كنت بقابله بسكت 24 ساعة وقاعدة، خاف يطلع نفس بسكت، ها؟ حسين ما له دخل، يعني لو يطلع علي لو عليك. شنو لا عليه لا عليه؟ يعني شو بابا هسه كلها يعني تقول لي هاي العالم كلها جاي تقول لي اكل وسف فرجل يطلع حلو، عيونه ملونه. يعني هسه فرجل. شنو ايش عليه؟ خلنا ناكله شكلي. انا اجيب وجهي، يلا حبايب تعالوا. ما اريد. انا اجيب سفرجل عمك. فرجل شنو سفرجل؟ ايش ما ادري شو اسمه، وانا اعرف حتى ما شايف شكله. خاف اجيب انه فاكهة مو سفرجل. قول له. روح يا بسكيت. انت قول له رجع على عمو سفرجل، قول له يطلع عيون زرق يجي. نبى الا بير سفرجل. عمو ماكو، والله العظيم فريت الكراده كلها ماكو سفرجل. سلام هاشم، ها سلام حبيبي، جايك بشده. خادم لك. جايك بطلب رحمه لامك. خادم. اريد سفرجل، وين يبيعون؟ عمي. إيه. اذا تروح منا للصين مشي ولا السفرجل غالي، شو تسوي بالسفرجل؟ تحكي صدق؟ والله. غالي غالي؟ سفرجل. ايه، تقولون يطلع ال baby حلو، يعني يطلع عيونه زرق واشقر. كان مو المرة هم كل السفرجل وجاني على ودنا هذا اسمر، دير بالك لا تاخذ والله. والله. صدق ماكو زين، ماكو بديل مثلا؟ يعني اقول له وانت جاي على اغلى شيء، عمي غير ما عليك. والله لا تاخذه. نضل على البوتيتي؟ لا عمي البوتيتا، ضل على البوتيتا والله بدينا. البوتيتا. لا اول شيء بعد اول 3 ايام سفرجل. اقول لك. نبغى بعدين ما يموت وما غريب. زين. لك هاي بالبداية سفرجل كان خزت خلوه اعطي مشيني لازم المازن لا تجيب سفرجل عليك الله. زين ماكو فاكهة هيك يعني حتى لو طلع طب هذا تين ايش فيه بين بدينار يخبط. كذي. عمي سفرجل ب 30 و 40. شو يطلع وجه التين؟ التين. إيه. يطلع تيناوي. والله تعبت، والله العظيم تعبت، ماكو سفرجل، تعبتيني. جبت لها منها، ها جبت لها اسكنجبيل. ما يصير. شنو ما يصير؟ هذا سنجبيل. مو زين الحامل. هو يقول هذا يقول بس بالعيون يختلف، يعني اذا اكل سفرجل يطلع عيونه زرق، هذا يطلع عين عسلي. تموتني، هذا ما يصير حامل تاكل من عنده وتشرب. مو ارخص. شنو؟ ماكو والله ماكو. روح جيب لي سفرجل، ما اعرف دبر. ماكو الا باسواق الورده، بعدين اروح. ما شنو هاي؟ ماكو عمي، اكلي سنجبيل هسه اللي عيونه زرق يا دمي. انت هذا ايش ماله هذا؟ انت ايش ماكل؟ هذا ايش ماكل هذا؟ امك ايش ماكله بيك؟ انت ايش ماكله بيك امك؟ ها؟ اكلي هذا الزنجبيل. ما بابا ما يصير ما يصير. هاي صدق ما يصير؟ ايه ما يصير. زين شو اسوي؟ نضل على البوتيتي. زين عندي حل. والله ضل على عندي البوتيتي. توت. شنو؟ توت. هسه وجيت من السوق تقول لي جيب لي توت. صدق والله خاف انت حامل ويا فلوسك خلصت يا حسين خلصن. انت ما تحكي، انت ما تحكي. خلصن فلوسي. ابتليتي عم، ابتليتي حامل، ابتليتي. شوفوا شنو جبت، البسكيت. شلون يخاف بسكيت، يخاف. ها احكي، حو حو حو. شو بسكت؟ شو بسكت؟ بسكت. بسكيت. شو بسكت؟ شو؟ شوف بسكيت شلون يباوع. بسكيت، بسكيت، لا تخاف، لا تخاف بسكيت. يا يباوع. بسكيت. بسكت شو؟ خطية حسين، شو تجيب الاشياء انت تخوفه؟ لا لا حسين، لا. شو بسكت؟ شو بسكت؟ شو بسكت؟ شو بسكت؟ شو بسكت؟ شو بسكت؟ تخاف تخاف اسد. شو بسكت؟ شو بسكت؟ شو؟ ليش طيحتي؟ شو بسكت؟ لا تخاف منها بسكت، لا تخاف، يا روح اقتلها، روح. شنو؟ حتى هذا ما يحبك؟ شبيها؟ شبيه؟ شبيه؟ ليش؟ شبيه؟ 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 ماكو، ما راح. شبيه؟ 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 عيني، خيولي خيولي، ما يرشح.